هاي ملفوفاتنا صاروا جاهزين. يا سلام مع البطاطا اللي اخذ كل الحموض. يا سلام، ملفوف بطريقة اليالنجي كتير طيب وكتير لذيذ. بتمنى انكم تجربوه تعطوني رأيكم فيه. وسهلا فيكم بقناة يومياتي على اليوتيوب. لا تنسوا تفعلوا زر الجرس ليصلكم كل الوصفات الجديدة. طبعا مثل ما اننا شايفين اليوم عنا الملفوف مجهزته حاطه بمي غليانة وعم نحاول مشان نقيم طبقات منه. عم بسلقه مشان اليوم بدنا نعمل يالنجي الملفوف. بدي اعمله بطريقة اليالنجي، مو هي باللحمة او هيك، لا بطريقة اليالنجي. كتير طيبة وكتير ظريفة، بتمنى انكم تجربوها. اول شي بلشنا بسلق الملفوف، حطيته بمي غليانة، نزلت الراس مثل ما هو. في اشخاص بتقطعه، في اشخاص بتتركه هيك. انا حطيته مثل ما هو مشان ايمون ورقة ورقة، وعم بتركه ينسلق لحتى نحضر الحشوة. يلا نشوف الحشوة. تحضير حشوة الملفوف بنحتاج عندي حبتين بندورة، عندي حبتين بصل مفرومين ناعمين، طبعا حبتين البندورة مقشرين مفرومين ناعمين، حبتين بصل كمان مفرومين ناعمين. هون عندي توم تقريبا راسين حزين توم. انا التوم لونه غامق لانه حافظته عندي بالزيت مشان يبقى عندي بالبراد لو وقت بدي اياه جاهز. في عندي معلقتين مية بندورة كبار، معلقة صغيرة دبس الفلفل الحدة، عندي النعنع، الملح طبعا، وزيت الزيتون. اليوم حشوتنا حتكون الليمون ودبس الرمان. هاي مكوناتنا كتير طيبة ولذيذة لليالنجي الملفوف، كتير طيب ولذيذ. خلونا نبلش. طبعا هاي الحشوة نحنا ما بنشتغلها على البارد، هاي الحشوة بنشتغلها مطبوخة. بدي بلش اطبخ الحشوة وجهزها لحتى يبلش عندي يستوي الملفوف، ونبلش نلفهم سوا ونشوف الصوص اللي بدنا نحطه مشان يعطيني الحموضة الكاملة. هلا اول شي بدنا نبلش تقلاية كل هاي الخلطات اللي عنا لحتى نعمل حشوة كتير طيبة ولذيذة. اول شي عندي ضفت معلقتين زيت زيتون، بعدين ضفت البصل والثوم، حقليهم شوي بزيت الزيتون، ومن بعدها نزل فوقهم البندورة المقطعة. حقلبهم شوي البصل والثوم لحتى ياخذوا النكهة مع زيت الزيتون. طبعا انا ما بدي يحمى كتير، خلي شوي تدبل عندي البصلة، ومن بعدها نضيف البندورة. كتير طيبة هي الطريقة. في اشخاص طبعا بتعمل الملفوف باللحمة والدهنة، كل شخص، وبالمرقة الحمراء او بالمرقة الصفراء، كل شخص له طريقته. انا اليوم بدي اعملكم اياها بهي الطريقة كتير طيبة، حاولوا تجربوها. طبعا بعملها باللحمة، بس اليوم حابة اعملها بطريقة المرقة الحمراء اللي هي دبس الرمان ومرقة البندورة. كتير طيبة وحامضة للاشخاص اللي بيحبوا الحمض. وان شاء الله بعدين بعمل لكم طريقة اللحمة. هيك تقريبا بلشت تدبل عندي البصلة. انا ما بدي اياها استواء كامل، بس تاخذ نكهات. رح اضيف البندورة، قلبها كمان شوي معها، ومن بعد اضيف صلصة البندورة، مثل ما خبرتكم انا ما بدي الحشوة استواء كامل كأنه انا عم بطبخ، لا بس هيك تقليب على النار مع بعض. هلا بدي اضيف فوقهم دبس الفليفلة، دبس البندورة، النعناع والملح حتى ياخذوا النكهات كلها، وقلبهم كتير منيح مع بعض. هلا بلش عندي يطلع النكهات. طبعا واخر شي بدي اضيف الرز معهم لحتى ياخذ من النكهة، واطفي عليهم. ما بدي اخلي الرز يستوي انا، بس ياخذ من النكهات على النار، ونطفي عليهم ونبلش من بعدها اللف حتى تبرد عندي شوي الحشوة ويبرد عندي شوي الملفوف. هيك شايفين بلش تقريبا كلهم ياخذوا. يا سلام،
نبلش نضيف نص ليمونة معصورة. مثل ما احنا شايفين عم نضيف المكونات واحد واحد فوق بعض لحتى ياخدوا من بعض النكهات. نحاول ناخد هدول اللي عم يطلعوا لبرا مشان كله يكون مع بعض استواء واحد. يا سلام، يعني اللي بيحب الحشوة الحامضة كتير حتعجبه. هلا بدنا نبلش نضيف دبس الرمان. طبعا دبس الرمان كتير بيعطيني حموضة طيبة ونكهة كتير طيبة بهي الأكلات. بدي بلش ضيف دبس الرمان تقريبا مقدار نص كاسة. يا سلام، واو، ريحة الحمض اللي طلعت عندي يعني بتشهي. طبعا انا الملفوف لحط بالسفل طبقات بطاطا لحتى تاخد عندي من الحموضة، حسب الاشخاص شو بتفضل. طبقات البطاطا كتير طيبة. لو كنا عم نعمله باللحمة بدنا نحط فيه طبقات لحمة، مثلا اي نوع لحمة بتفضلوه بتحبوا تحطوه بالسفل مشان طبقات كتير بيعطي نكهة طيبة. هيك تقريبا صارت حشوتنا جاهزة. رح نضيف فوق الرز وتكون عندي تمام. ضيف الرز وحركهم مرتين ثلاثة بس ياخد الرز كل اللون واطفي عليهم فورا. ما بدي الرز انا يستوي، وبعدين خليها تبرد شوي لحتى نبلش لف. قلب الرز كله لحتى ياخد عندي النكهة. لسه انا ما طفيت عليه، على السريع بقلبه لحتى ياخد عندي كل النكهة. الخضار اللي حطيتها البصل، الثوم، النعناع، دبس الرمان، الليمون، واو كتير طيبة وكتير الريحة مشهية. تقريبا هيك اخد عندي الرز كل النكهات، تلون عندي. هلا هيك صار جاهز. رح اطفي عليه واتركها تبرد الحشوة لبين ما اخلص سلق الملفوف عندي ويكون جاهز وورجيكم باقي الطريقة. يا سلام، كتير طيبة ولذيذة هاي الطريقة، بتمنى تجربوها. يلا لنشوف الطريقة اللي بعدها. صار جاهز عندي مسلوق. طبعا مثل ما شفتوا انا نزلته كامل، بيعذب هو اكتر شوي يعني بالقيم ورقة ورقة بس تطلع اطيب واظراف. انتوا لو بتحبوا تقطعوا وبعدين تسلقوه كمان بيصير. هلا الحشوة كمان جاهزة عندي وبردت، رح نبلش نلف. انا بدي اشيل هاد الضلع اللي بالنص واقسمها لتنتين وساوي كل نص وحدة ولفهم وجهزهم. طبعا بسفل الطنجرة مثل ما قلت لكم رح اقطع بطاطا اعملها دوائر وخليها بسفل الطنجرة مشان تاخد عندي الحموضة، وبلش فورا صفهم بالطنجرة. وبس يصيروا عندي الكمية جاهزين برجيكم تحضير الصوص. هلا هو مثل ما اننا شايفين حطيت الحشوة بعد ما قصيتهم بالنص وشلت هي اللي بالنص حطيتها، ورح بلش سكرهم كلهم. حاول رصهم شوي مشان ما تفك عندي. يا سلام، هيك بتكون جاهزة. هون مثلا عندي مشقوقة، فيني شيل هاي الكنارات لحتى يطلعوا كلهم طول واحد وما يطلع عندي زوايد، وحضرهم بالطنجرة وجهزهم وورجيكم النتيجة النهائية. انا شايفين عملت طبقة بطاطا ما كترت. في اشخاص اذا ما بتحب البطاطا فينا نحط الأضلع اللي شلناها من الملفوف نصفهم مشان ما يلزق عندي الملفوف. وبلشت لف الملفوف وصفتهم لنخلص. آخر شي بنعمل الصوص وبنغليهم وبنستناهم ليستووا وبورجيكم إن شاء الله النتيجة النهائية. رح ضيف رشة ملح على الوش وبعدين حط التتقيلة وضيف لها المي والصوص. أنا عندي بعد ما بلشت تغلي المرقة رح ضيف تقريبا ليمونة معصورة تقريبا مقدار معلقة كبيرة دبس البندورة، وبدي اضيف فوقهم دبس الرمان كمان تقريبا هيك ربع كاسة، وبدي اضيف كمان زيت الزيتون كمان شي ربع كاسة. يا سلام. طبعا ملح انا لانه حطيت
على الوش رشينا. رح اضيف رشة صغيرة وحركهم كلهم، اخلطهم سوا وضيفهم فوق المي اللي بلشت تغلي عندي. هذا الصوص الجاهز اللي حيصير هلا يعطيني كل الحموضة والنكهة الطيبة. رح اخلطهم كلهم منيح وضيفهم على الطنجرة فوق الملفوف، خليه يغلي معهم وياخد نكهة. طبعا ما بدنا ننسى النعناع، اخر شي رح اضيف النعناع شوي صغيرة حتى كمان يعطيني النكهة الطيبة. هلا هدول رح اضيفهم معهم واتركهم لحتى يستووا تمام، بعدين نضيف النعناع ونشوف درجة الاستواء تبعهم، وبعدين نورجيكم التقديم. هاي ملفوفاتنا صاروا جاهزين. يا سلام مع البطاطا اللي اخذ كل الحموض. يا سلام، ملفوف بطريقة اليالنجي كتير طيب وكتير لذيذ. بتمنى انكم تجربوه وتعطوني رأيكم فيه.